السلام عليكم خوتنا خياتنا، مرحبا بكم عند حانوت نسيم، المحل الاروع والافضل في العالم، وحنا هما ال number 1. كي نقولوا ال number 1 هضره قليله. قبل كلش ما نقول لكمش كاع حنا وين، حندير لكم صوديكم حاجة خفيفة، هضره خفيفة. هاي gilet شحال هذه؟ شحال؟ شحال كانت؟ شحال كانت؟ ب 120، 150. شحال نديروا لها؟ زوج 120 خويا. هاي والله هنا direct القسمي على زوج سيداتي 60000، 60000. هاي كانت واحدة ب 120، دوكا 60000. حاولت نسي هبل هبل عليكم. هاي هاي شو شحال كانت؟ قسمها زوج دوكا ولات 60000، 60000. وروحي تلبسي. شو شحال كانت؟ شو بعناها؟ 250 هذه، والله غير بعناها 250. صافي. 60000 عند حانوت نسيل. اللي عندها زر تجي تديها وما نخلوش. capture d'écran على ال couleur اللي عجبتك وارواحي بسم الله. وال solde ما يتليفراش باش نهضر. هاي والله ال solde ما فيش la livraison. هادو les modèles تاع ال manteau راهو دخل oversize، اللي حبيتوه كامل او دخل عند حانوت تاع نسيل. الصح ماشي. هذا قليله هاي. الواقف. هاي الواقفه، السلعة الواقفه تهدر وحدها. اللي شراو علينا déjà يهضروا هما، يقولوا لكم في ال commentaire. deuxième couleur هكا، ديري capture d'écran على ال couleur اللي عجبتك باش نليفريو لك. هادو هما les couleurs اللي عندنا disponibles. لا غير بالطبع خو، صح شباب. في لبساتو راني حاب نضرب واحد انا. prix تاعو ماشي 580، 290 عند حانوتنا ستيل، 290 الف. هاي مرحبا بكم، les couleurs كاع كاينين، كل couleur تنسيك. هكا باش دير livraison. هكا. كاين livraison. كاين 58 ولاية خويا، عندنا كلش. حانوتنا ستيل، حانوت الرحمه. ها الوان ها خويا، هكا باش يبانوا لهم كامل، 290. deuxième modèle هذا six boutons. عطيني شد عليك ونحطه هنا. هاك. باش ما تعبش. اللون الاول، الزاوج، الثالث، هكذا capture d'écran. اصبر شو دقيقة باش نفهم واحد الحاجه. كاين موديل ويدور في السوق تاع 250، ما فيش هاد الخدمه، ما فيش les boutons سوا سوا. كاشمير تاعو ماشي هكا، تسمى هذا تاع سومتو. normalement déjà هادي ماشي سومتو، باش تكونوا عارفين برك. الخدمه، finition، كل حاجة تلعب دور، كل حاجة تزيد سومتها. ما شاء الله خويا، والله غير ما شاء الله. لسنا وحدنا في السوق ولكننا الافضل. 290 الف. صح. هاي والله ها القفله الباج هاي. تنبي. ايش رايك؟ هذاك. جبتني أنت. 290 الف. فيسبوك يا ربي يا جد. انا خرج من فيسبوك، انا هو دخل انا اللي غير. استغفر الله يا رب. هادو 290 الف، les tailles تاعو standard. troisième modèle خويا. زارا direct. هذا. زارا تتكلم. هاي ماشا، هذه تحب تبان كيما ماشا، تلبس هذه la couleur وهذا ال manteau. voilà، و prix تاعو هبال، 250. هاي دارت 250 mille هذا ال modèle. troisième modèle ب 250. ها capture d'écran هكا باش ما نعيوكمش، ما تعيونا هنا، ما نعيوش روحكم راحة. واش رايك في الالوان؟ ما شاء الله. ها. عطيني شد عليك. بالطبع ولا غير بالطبع تفرغ كاع مالك. اي والله. عاود رجع. هذه هكا 250 الف خويا. دقيقة باش ما ننساش، ها هذا الموديل. دخلوا les couleurs تاعو. دخلوا les couleurs تاعو، وري لهم البورصة مورا. الله يبارك، والله غير ما شاء الله. 320 الف، 320. هاك couleur الاول، زوج و troisième. ندخلوا les robes بسرعة قاسيه. هاك 250، شباب بزاف، 250. troisième couleur ال beige، هادو 250. موديل تاع 190، trois couleurs، فيه هذه الباج، فيه grenat وفيها فيه ال bleu. ال bleu. 190 الف هذا. عندنا هذا الموديل، ولي لهم البوس خويا، deux pièces بالسبته، قبيح بزاف هذا. خاصنا بلا ما نديرو في التصاور بلا والو، ها غير story راح. 250 الف، فيه trois couleurs، gris souris، ال noir وال bleu. ال bleu. والله les tailles تاعو standard، prix تاعو 250 الف سيدات. la robe هذه شابه بزاف، عجبني الحزام تاعها هكا، جبت عيت وانا باش نبين لكم في الفيديو. عبدو قال يخسر. 250 الف. جي في الكرش هذيك سلسلة. اي والله سلسلة. ابقى تعذب معاها. هاهم les couleurs تاعها، كاينه في ال gris jean، كاين في ال bleu jean، كاين في ال noir jean. ها 250 الف. يدخل الاسلام كيف. حبسوا، نديرو pause، نبين لكم، نديرو لكم publication تاع اللي دخل في الاسلام ونعاودو نكملو. 250. لا لا اصبر، كمل les prix، نعطيك prix جباب راه. هكا direct. راه. grenat شو noir شوف قبيح. واش رايك في الفيستا تاعي خويا؟ fort. عندنا منها شو oversize، حاجة شابه. ها فكرت direct. بلا ما يلونسي بالك درت. ها. راه. واحدة. Vert grenat. زوج. الله غير قاعدين نقرب لها القماش، اصبر تشوف. اه، شباب بزاف، صح شباب. هي هذه ديال تفيض هاد ال deuxième. كاين هذه ال couleur وكاينه في ال bleu bien sûr. هذا شحال خويا، شحال؟ روح، مازال موديل خويا، عليك نقلب. باش نهاد كي تكمل نهاد. نحب نقولهم على ال prix. معليش، كمل الشرح خويا ب les standards، les couleurs. ها شوف. Livraison كاينه؟ كاين كلش كلش. خويا، كاين توصيل؟ كاين توصيل. شحال تجاوب على هاد ال message بخطره في النهار؟ 70 مره. من بعد كي نبعث لها ونوجد لها commande، وكاين ناس حابين يشروا وما يوصلوش عليه، من بعد هي ما ترفدش. علاش يا اخي، علاش؟ علاه les retours؟ دخلوك للاسلام. 200 وشحال؟ 220. هيا راه. هاي الزوج بشحال؟ كاين لا زوج لون gaufrette، وروح من هي تشوف. 440. اروح اروح معايا اخويا، اروح. السفته راهي disponible بكل انواعها، 40000 وكاين 50000 وعندنا حتى تاع 60000 خويا، من هكا باش يبانوا كلش. هكا كاين بزاف les modèles و les couleurs. ايوا. ايوا، بدون اطاله. كاين 40، 50، 60. كي تجي الحانوت ان شاء الله تصيبي واش راكي حاب. هذا الجيلي خويا، راني حاب توري. هذه la veste، هذه ها 290000. راه. ها les tailles تاعها standard، oversize. ها 290، unisexe، تلبس ولاد وبنات كامل، تلبسوا كامل، تعيدوا عند حانوتنا ستيل. شتاء دافئ مع حانوتنا ستيل. عندنا هذه semi-cuir في اليدين، oversize، deuxième modèle تاع اللي راني لابسه، هذا 290000. عندنا هذا الموديل فيه trois couleurs، كاين ال marron، كاين البيج، وكاينه ال gris bien sûr. وعندنا تاع الدبدوب، هو اللي واعر، شباب بزاف. خلاص وعاودنا، خلاص وعاودنا. هاكا فيه noir وفيه blanc، 290، وتريكو تاعو تاع الدبدوب 220 الف. هذا لو في تصويره تريكو، قلبت، عاود شو قلب. ايوا، هذا تريكو وهذيك فيستا. هاي والله les sweats oversize راهم disponibles، هما وال jogging تاعها. 250 الف. هاي. Jogging. هاي بالك حاب توري لهم الخيط. باش ما نساوهاش ماشي. هاي والله gilet طويل تاع خيط، 250 الف. Troisième couleur، هاي deuxième couleur في ال vert، وعندنا في ال rose fuchsia، وعندنا في ال nude، 250. قول لي وقتاش تعلمت هذه الكلمه؟ والله غير صراحة هذه كلمة ما تعرفهاش. جاهز وقاعد تعرف قولي لي. Nude. هذه هكا les gilets عندنا في ال oversize، عندنا في ال arrière. شوف خويا غير الوقت، هذه 160 الف. وعندنا في ال simple تاعها ال uni، هي دخلت هاي 160، 160. دخلوا كاع les couleurs. هكذا هم قدامك les couleurs خويا، rose fuchsia، عندنا في البيج، عندنا في ال arrière، كاين بزاف الوان. ارواحوا للحانوت تشوفوا كامل les couleurs. هذه هم les couleurs تاعهم. لعب خفيف باش نجوزوهم، شو الوقت راهي 8 دقايق. Bon، هذا tricot oversize، هم les couleurs تاعو. هذا. Simple، هم les couleurs تاعو. ال simple ها خويا 250 الف، les couleurs تاعو. صح، هذا القصير كاع تاع 3 boutons. اصبر تشوف، نحكموا les couleurs هكا. والجيلي ها. هاوليك جيلي وحده 150 الف، انا درنا تصويرتو تاع. وعندنا هذا ب 150. Quatre boutons هذا. هذا quatre boutons. وريهم les couleurs هكذا باش يديروا capture d'écran. اصبر تشوف، هم les couleurs كامل هنايا. La chemise simple بيضاء 100000، 100، capture d'écran واحد. و les ensembles نورولهم شويه. Voilà، جوز خفيف. خويا، les ensembles 250 الف. عندنا تاع هذه، هذا qualité، حاجة شابه ما شاء الله، صنع بلادي. هاي 250، 250. هام les couleurs، هاي troisième couleur، quatrième couleur، هاي شابه بزاف، وعندنا cinquième couleur، 250. عندنا هذا الموديل فيه بالجيب وفيه بالسروال، ها هو فيه بالسلسلة في الرقبه، شباب بزاف، même qualité تاع قماش دافيه. وعندنا ما نقول لكم، اللي جاوا اليوم داو منه يقولوا لكم ويوصفوا لكم الحالة كيفاش دايرة عند حانوتنا. وال partage كيف راهم؟ هم ناقصين في ال partage، لازم حبوا يدعموا. المسابقه. هاي والله ونديروا لكم مسابقة السنة الجايه، استناونا. هاي في ال bleu، عندنا في ال vert، 250 الف، 250 الف. وعندنا noir، كيما يقول لك couleur بلا noir ما هي noir. هادو كامل les ensembles. 250. ها السروال تاعها باش تشوفوه. وطولنا عليكم على بالنا، بصح ماشي في ندامه. ها شباب بزاف. وعندنا الموديل العالمي تاع الترك، هذا تاع الخيط، 290 الف، باداف بالليكه تاعو. ها هو 290، فيه ال vert، ال grenat وال rose. ودعونا دعوي الخير والسلام عليكم، bye.